ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده هعمل لكم فكره جديده وجميله قوي. بصراحه اول مره اجربها، وكمان اول مره اعملها لانها عمري ما بقف في المطبخ اصلا. ولما عملت لكم اول مره ايه، اول مره عملت ايه؟ عملتي ايه؟ كانت المكرونه. المكرونه والفراخ، صينيه الفراخ. امم بس كان طعمها تحفه. بصوا بقى، هحط معلقه زبده. طلعي النور هاتي ولا. طيب ممكن بصوا ادي معلقه السمنه، ونحط حبه صغيرين زيت. انتوا ممكن تتخلوا عن الزيت ده، وممكن تجيبوا زيت زيتون اللي انتوا حابينه يعني. دلوقتي نستنى السمنه والزيت يسخنوا، واعتقد ان كده عملوا. نحط بقى الجمبري. ماشي كده. نشوحهم شويه. كده جمبري يعني ايه على طول يا وزه؟ او سمك عامه بتحط ايه معاه؟ الكمون والثوم، عشان بقى اللي هو يحمل الحاجات دي كلها، فلازم الكمون مع اي سمك. اي سمك كده معروفه لازم كمون. والجمبري انا نضفته كويس قوي وقشرته. مش انا اللي مقشره بصراحه يعني، بس عامه قشرناه كويس ونضفناه. ودلوقتي اهو هنديله لون ونجيلكوا تاني كده بعد ما اديلها لون. بصوا بقى معايا ايه. معايا توم، فلفل اسود، كمون، ملح، ريحان ناعم. باربيكيا. هنحطه بقى كله، بس مش شويه عشان انا مش عايزه اكتر، خايفه اكتر. بس تومه يعني حاجه صغنطوطه كده، اللي هو جمبري. ريحان عامه بيدي ريحه حلوه جدا للاكل. يلا كده اهو. انا دايما نزلت كله ما عدا الملح عشان ما يبقاش مملح قوي. فص الثوم. بصوا بقى كده، هنشيل بقى الجمبري، الكماشة او اي حاجة عندكم في اي طبق بقى يعني. كده كده هنحطه تاني اصلا. هو انا ما اسمهاش كماشة. ما اسمها ايه؟ اسمها ايه والله؟ كماشة. اسمها كده، ده الكماشة دي بتاعت ما اسمهاش غير كماشة اعتقد. لا كده بجد. بقى بنشيلها كده. حاولوا بقى من غير السوس، لان احنا هنحتاج البتاع ده. بنشيل الجمبري اصلا عشان نعمل السوس فيه. ادي ده بقى بعد ما شلنا الجمبري كله. ماشي. بصوا بقى، بميه الميه اللي بنسلق بيها المكرونه هنحطها في المكان ده كبشتين بالظبط. خلاص. بصوا بقى هنعمل ايه. هنجيب كريمه خفق. ادي الكريمه. بصوا هي خفت معايا قوي قوي يعني بعد ما حطيت كريمه الخفق، فقلت احط معلقه دقيق. ده المفروض اصلا. ده بعد ما حطينا اهو. قلبي بدي. اشمعنى؟ بلاش الخشب عشان الحله الصينيه. هو ده كده دقيق. نفضل نقلب شويه. بصوا بقى كده. بصوا مش لازم تحطوا معلقه دقيق خالص، بس لو هي خفت منكم زي ما خفت معايا تحطوا معلقه دقيق لحد ما تتقل معاكم. بس انا ما حطيتش معلقه دقيق كتير عشان ما تتقلش قوي، بتبقى صعبه وانا بعملها. بصوا بقى، معايا كزبره. هحط شويه كزبره اهي كده. بصوا بقى نحط موتزاريلا.
اي بقى نوع موزاريلا انتوا عايزينه او حابينه حطوه. هنحط كتير لان احنا بنحبها تشد وكده يعني. ممكن بقى من الموزاريلا تتقل اكتر. كلها نفضل بقى نقلبها لحد ما تستوي معانا. لا والموزاريلا تسيح كمان. ايوه الموزاريلا اللي انت حطاها تسيح في الصوص. بس بقى هو انا قلت وهي كده بتستوي هحط الجمبري معاها يستوي معاها برضو، لان انا سويته نص تسويه بس مش اكتر. هو كمان كان جايب الصوص بالتوابل بتاعته كله. دوقيه بقى كده بمعلقه خارجيه، شوفي محتاج ملح او حاجه. بصوا بقى ده بقى شكلها ماشي. هنحط المكرونه مع بعض كده معايا. بصوا بقى نجيب الكماشه. لا دي اسهل لك بدي. لا اهي عشان الميه. ماشي، ما هي دي برضه اهي. حطي يلا. شاطره، برافو عليكي. كده على حسب بقى الكميه اللي انتوا عايزينها واللي انتوا هتعملوها. برافو عليكي، شطوره. دي تاني اكله الوزه تعملها في البيت، تقف في المطبخ وتعملها. برافو عليها، في الاكلتين نجحت. بصوا بقى هي كده عملت واستوت بقى. وبصوا شكلها جميل ازاي. طبعا انتوا على حسب بقى ممكن تسيبوها شويه لو تستوي بقى كمان الجمبري الحاجات دي كلها. شكلها فظيع بجد. والجبنه فيها بتشد صح. الجمبري كمان. اروح بقى اقدمها في الاطباق واوريكم. بصوا بقى شكلها بقى جميل ازاي بعد ما طلعتها. شكلها عجبني قوي، كنت عايزه اقدمها لكم كده اصلا. بصوا بقى نقدم في الطبق شكلها. طبعا شكلها يفتح النفس وزياده ده جدا كده. طبعا لو عايزه تزوقيها تحطي شويه كزبره كده. يلا ما تنسونيش بقى في كل جديد. وطبعا لو فكرت بقى وبطلت كسل هبقى اعمل لكم حاجه جامده جدا المره الجايه.